بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جلت نعمه عن الإحصاء بالأعداد، وأرشد عباده إلى سبيل الهدى والرشاد، ومن علينا بالاعتناء بسنة حبيبه وقليله صلوات الله عليه وسلامه على من لطف به من العباد، وخص هذه الأمة بعلم الإسناد الذي لم يشركها أحد من الأمم على تكرار العصور والآباد، ونصب لحفظ السنة المكرمة المطهرة خواص من الحفاظ والنقاد، وبعث في أمته من الفضلاء والكملاء والزهداء، وجعلهم زابين عنها في جميع الأزمان والبلاد، باذلين وسعهم في تبيين الصحة من طرقها والفساد. نبينا محمدا المصطفى والرسول الأمين المجتبى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعطرته وحماة دينه ورواة حديثه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التنادي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حدثنا مرويات هذا الكتاب إلى الشيخ الأجل والحبر الأبجل، وأستاذكم بمدارسنا المكرم الفهم المفخم، فريد عصره وحيد دهره نذير يومه مولانا محمد سلمان البجلوري النقشبندي، وقاه الله عما زاغوا وتاب الله سراه، وأدام علينا ظله وفيوضه وجعل الجنة مسواه. يقول حدثنا وجازنا الشيخ الأجل والعلام الفهام رياسة علي صفر البجنوري رحمه الله تعالى أنه قال: حدثنا وجازنا الشيخ الإمام الحافظ خطيب المسقع حكيم الإسلام مولانا محمد طيب الدوبندي رحمه الله تعالى أنه قال: حدثنا وجازنا الشيخ العلامة المحدث أنور الشاه الكشميري قال: حدثنا وجازنا الشيخ محمود الدار فريد العصر شيخ الهند محمود سن الدوبندي قال: حدثنا وجازنا الشيخ قاسم العلوم والخيرات حجة الله في الأرض مولانا قاسم النانوطوي رحمه الله تعالى قال: حدثنا وجازنا الشيخ شاه عبد الغني المجددي قال: حدثنا وجازنا الشيخ شاه إسحاق الدهلمي قال: حدثنا وجازنا الشيخ الإمام الحافظ الشاه عبد العزيز المحدث الدهلمي قال: حدثنا وجازنا الشيخ الإمام الحافظ عالم النحير الصالح الكامل المحقق المدقق علامة الزمان وشمس أهل العرفان الشاه ولي الله المحدث الدهلمي رحمه الله تعالى أنه قال: حدثنا وجازنا الشيخ أبو طاهر الكردي قال: حدثنا وجازنا الشيخ إبراهيم الكردي قال: حدثنا وجازنا الشيخ أحمد القشاشي قال: حدثنا وجازنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشنابي قال: حدثنا وجازنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن الرملي قال: حدثنا وجازنا الشيخ زين الدين زكريا الأنصاري قال: حدثنا وجازنا الشيخ حافظ بن حجر الأسقلاني قال: حدثنا وجازنا الشيخ أبو الحسن علي بن أبي المجد الدمشقي قال: حدثنا وجازنا الشيخ أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري قال: حدثنا وجازنا الشيخ الأنجب بن أبي السعادات البغدادي قال: حدثنا وجازنا الشيخ حافظ أبو منصور محمد بن الحسين القزويني قال: حدثنا وجازنا الشيخ أبو طلحة القاسم بن أبي المنذر القزويني قال: حدثنا وجازنا الشيخ أبو الحسن علي بن إبراهيم بن سلمة القطاني عن مؤلف الكتاب أبي عبد الله محمد بن يزيد بن ماجد القزويني رحمه الله تعالى. نفعنا الله تعالى بعلوم هذه الشيوخ وعلومكم أجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال: حدثنا أبو معاوية ووكيع عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف له الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله سبحانه وتعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
बंदे का हर अमल बढ़ा दिया जाता है उसके लिए। अल हसनतु बिअश्रि अम्सालिहा, नेकी को 10 गुने से 700 गुने तक बढ़ाया जाता है। और बारी ताला फरमाते हैं सिवाय रोजे के, रोजे के बारे में तहदीद नहीं है। फ़इन्नहु ली व अना अज्ज़ी भी, क्योंकि रोजा खास तौर से मेरे लिए है और मैं खुद उसका बदला दूंगा। इसकी पूरी तफसील और मफहूम आप जानते ही हैं जी।